اهلين اهلين. ليش واقف هون؟ حبينا نوقف هون، ممنوع الوقفة شيء؟ لا مو ممنوع، بس انا قلت لحالي يعني اذا بدك حدا ساعدك. ساعدني بشو؟ اذا لازمك حدا من الحارة انا بعرف من اهل الحارة. لا مو لازمني حدا من اهل الحارة، حبيت وقف هون واجى على مرائي وقف، وقفت لك عنا شيء؟ لا لا اهلين. اهلين. طلع من هون. هذا جوزك اللي طلع؟ ايه، روح من هون قبل ما يرجع يكسر راسك. هلا مشانه عم بتضحي كل هالتضحيات؟ صرمايتها بتسوى دقن اللي خلفك. روح من هون، انقلع انقلع قبل ما ابتلي فيك. لك ابتلي ابتلي فيني، اصلا انا روح قلبي وحده حلوة مثلك بجمالك تبتلي فيني. رح اخرطش المسدس وراح اعد يا ثلاثة، اجا ما رحت من هون بدي خرطك. لك خرطقي خردقي، اصلا انت خردقتي قلبي من اول نظره. ايه خردقيني، انا روح قلبي تخردقيني. العمى، لك شو هالبشر هاي؟ يا بني ادم افهم افهم، انا حرمه متجوزة، يعني لو تعطيني مال العالم كله ما رح ابيع جوزي، عم تفهم؟ بفهم، مين قال لك ما عم بفهم؟ ليش انا عم اقول لك بيعي جوزك ولا اشتري جوزك؟ تتهني فيه، خليه حبيه، بس انا عم اقول لك حبيني الي شوي انا كمان. ايه تحبك الزلقطه، لك روح من هون، روح من هون قبل ما يطلع خلقي. شوفي حبابة، يكون بعلمك انا ما في وحده بتقلي لا، واذا حطيت براسي شغله بدي نفذها يعني بدي نفذها. بقى افتحي الباب بالتي هي احسن احسن لك، ردي ما تردي وقف لك. شو بدك ابو الشباب؟ بشي طريقه. ليش واقف قدام الباب؟ وانت شو دخلها؟ شلون شو دخلني؟ هذا بيتنا. ها؟ جوات الباب بيتكم، برات الباب املاك دولة، مين من كان بحق له يوقف فيها. ما اختلفنا، بس في شيء يعني اسمه مياه اقليمية، إذا كان الواحد واقف فيها بيكون عم يعتدي على حرمة المكان اللي واقف فيه، مزبوط ولا لا؟ مزبوط، وأنا واقف بالمياه الإقليمية تبعك وعم بعتدي على حرمة المكان تبعك، شو بدك تساوي؟ معناته أنت مو سمعان فيه؟ ولك أنا كنت أقتل الناس بالكمشات، أنا وقت كنت أسحب الموس الكباس تبعي، شوف الناموسة بنص السما نط السما نصين، لك أنا وقت أسحب الموس تبعي ونط أقول لك هد بعدي ولا ما رأيي. وين هذا القبضاي؟ انبسطت هيك؟ تسطح بالمياه الإقليمية تبعك لشوف. شو؟ الحلوة نامت ولا لساتها فايقة؟ يحلى وبرك إن شاء الله، تنام وما تقوم. لك يسلم لي هالتم اللي عم بنقط عسل. تدمك أمك إن شاء الله. خليكي حنونة، لا تقسي قلبك كل هالقد. لك استحي على دمك بقى وانقلع من هون، انت انا مرة شريفة شريفة. شريفة شريفة سبحان بهالكلمة هي أنا وين شريفة؟ تعي يا قطة، تعي يا قطة، تعي. طب تعي. شو بدها؟ أنت شو بدها؟ مين اللي عمل فيها؟ أنا. وأنا. تعي يا قطة، تعي اقعدي جنبه مشان ما يمل. شو يا حلوة؟ بكفيكي رجالين ولا لسه عندك رجال تضحي فيهم؟ العمى ضربه، هاجم على البيت. بدي كسر راسه، شو الشغلة سايبه؟ انا بفرجيه، انا بفرجيه. لعنده. ولي لا أحلى نبيل. اجيني لشوف. ولي ولي يا لطيف. ولي اجاك الموت يا تارك الصلاة. شوي بس. يسلموا ايديكي ماما. هلا بس يقوموا بيشتروا لي مقلاية جديدة، ليكي ليكي طعجوني اياها. طقم مقلايات مو مقلاية وحدة، تكرم عينك. ناولي لي هالنقفة، بدي اتصل بابو غصن.